أهلا بيكم في فيديو جديد. فيديو هنعرض فيه أجمل إطلالات جنى مقداد. بس أرجو من حضراتكم فضلا وليس أمرا تنوروني باشتراككم في القناة وتفعلوا زر التنبيهات ليصلكم منا كل ما هو جديد أول بأول. واسيبكم مع إطلالات جنى مقداد. طبعا إن شاء الله بعد أقل من ساعة راح أكون معكم على تطبيق وول. لا تنسوا تحملوا وتفوتوا على مهرجان وول واستنوني هناك. يلا.